Bonjour mesdames, bonjour messieurs, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, Inch'Allah, on va changer un peu la forme des cours. وغادي نخرجوا شويه للعاده باش ندير لكم واحد الدرس qui est très intéressant بالنسبه لي تيسو باش شويه تعرفوا لي تيسو والتيساج ديال لي تيسو ومعاش كيجي شاك تيسو في اللبسه او في القفطان او في لي جوب. سي تري امبورطون باش بالنسبه للخياطه اللي بغات تخيط مثلا واحد الثوب او بغات تخيط شي سكشيطه خاصها تعرف ديك الثوب علاش كيجي وشنو من كيجي، واش كيجي لي فام كي سون غروس، لي فام كي سون مانس، واش كيجي هاد لي تيسو لي جون في اكسيتيرا اكسيتيرا. بون aujourd'hui inchallah غادي نبداو بان تيسو كي تري تري جولي. C'est un tissu qu'on appelle le brocart. Alors le brocart c'est un tissu ben هادي شحال. Je vais vous parler un peu de l'histoire ديالو. Ben ça fait très très longtemps وبن اول ما بان عند لي شينوا ومن بعد بان في الدوله البيزنطيه ومن بعد عاد ولا كيتصوب فرنسا. C'est un tissu de quoi il est fait. Alors c'est un tissu qui est fait le fil de soie, tissu ديال الحرير وكيكون فيه des motifs en relief. Des motifs, surtout les motifs qui كيكونوا en fleurs. La plupart du temps ملي كتشوفوا البروكار كتشوفوا des fleurs, soit des petites fleurs soit des grandes fleurs. ولا بعض المرات كتقدروا تجبروا مثلا دي موتيف جيومتريك. بون سا ديبون دو تيسو اللي تبغيو تستخدموا. الوغ بالنسبه للبروكار قلت لكم التاريخ ديالو كيفاش عامل. الوغ بالنسبه للبروكار سي ان تيسو بعدا كي دون دو فوليوم وكيجي تري تري كلاس. والمراه ملي كتلبس لو تيسو بروكار كيجي مخوي، كيعطيها واحد لو شارم، واحد لا كلاس وكيجي تري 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 شنقولكم تري جينيرو وكيجي فريمون لا فام كتلبسو هي كتكون كتحس براسها لابسه شي تيسو فريمون دو كاليتي. بالنسبه لو تيسو بروكار بون سوا كنديرو في الرومي سوا كنديرو في البلدي. بالنسبه الرومي مثلا كيجي في لي فيستاير كيجي تري تري جولي ويقدر يجي حتى في لي جوب. داكوغ هادشي بالنسبه للرومي. الوغ بالنسبه للبلدي بما ان حنا مغاربه وكنلبسوا البلدي وقفيتنا وسكاشط. الوغ بالنسبه للبروكار كيجي في القفطان اللي كيكون مثلا ايفازي كيجي تري تري جولي. مي سورتو بالنسبه للبروكار اللي تبغيو تفصلوه شنو خصكم تركزوا على واحد الحاجه. لو كورساج الفوقاني بالنسبه للصدر او بالنسبه مثلا القدام ولا لو دو خصو يجي سور ميزور، ما كيجيش واسع بزاف من الفوق. علاش؟ باش كيجي لو كونتراست بين الكورساج الفوقاني وكتجي لا جوب تري تري كلوش او التحساني ديال التكشيطه خصها تجي تري كلوش. اون بو ميم فير بالنسبه للتكشيطه سواء نديرو مثلا تحت اون جيب اون كلوش ولا نديرو مثلا اون جيب اون دومي ساكل ولا مثلا نقدروا نديرو مثلا بروكار لتحت بلا جيب افيك دي بلي كيجي غزال دي بلي كرو. Ça fait très très joli. وحاجه اخرى مثلا بالنسبه للبروكار نقدروا مثلا نديرو حتى فيه دي ديكوب كيجي غزال دي ديكوب برانسيس. اون بو ميم فير واحد لا ديكوب على طاي اللي نقدر نديرها لكم ان شاء الله من بعد. داكوغ هذا بالنسبه للبروكار في البلدي. نقدروا مثلا نديرو مثلا البروكار ونديرو فوق منه كنقدروا مثلا نطرزوه فوق منه، اما كنطرزو الطرز ديال البلدي المعلم، الطرز المعلم كيجيو دي موتيف وكندير فوق منهم بيرلاج، سوا مثلا نقدروا نديرو كاريمون كو دي بيرلاج. داكوغ البيرلاج كيجي الفوق باش كيجي الثوب عامر وعطي المنظر. حاجه اخرى مثلا هاد لو تيسو ديال البروكار كيجي سورتو عند لي فام لي جون في كيكونوا ماس كيجي غزال. كيجي اوسي عند لي جون فام حتى هو كيجي غزال كيعطينا واحد النخوه. اي بالنسبه les femmes qui sont assez grosses ولا تبارك الله كيكون ان بو بوتلي البروكار ما يجيش فيه مثلا درتو التحساني ديال البروكار ما يجيش فيه لي بلي باش ما يتعطيش لو فوليوم بزاف على المراه اللي كانت ديجا غليظه. دونك هذه ملاحظات الانسان ياخذها بعين الاعتبار. Alors j'espère que هاد لا لوسون تكون عجباتكم. J'ai fait un petit aperçu sur le brocart. باش جاي ان شاء الله جو بو بروندر نوتر تيسو باش تعرفوا كيفاش كيجي ولاش لي ديكوب اللي كيجي معاهم. باسكو في الخياطه صافي واحد القضيه
عندنا الخياطه البلديه حسب لو تيسو، حسب السيده، وحسب لو موتيف اللي غادي نديرو. كل حاجه شنو كتجي معاها. ما ناخدوش n'importe quel tissu pour n'importe quelle coupe. Non, il faut pas faire cette bêtise. Il faut voir la personne, الذوق ديالها شنو كتبغي دير. Il faut voir aussi la couleur اللي يجي مع ديك السيده. Il faut voir aussi le tissu اللي يجي معها، واش السيده ماس ولا السيده غروس، شنو غادي يجي معها. Il faut voir aussi l'âge ديال السيده، واش اللي جون في ولا مرا كبيره ولا مرا شابه. دونك هادشي كلشي il faut le prendre en considération ملي كنبغيو نفصلو اي تيسو في الخياطه البلديه. دونك اللي بغينا نقولو بصفه عامه، لو بروكار بحال قلت لكم كيعطي واحد النخوه للسيده. سي ان تيسو كي تري تري كلاس، وكيجيو فيه لي ديكو برانسيس، كيجيو فيه مثلا لي التحساني نقدروا نديرو كلوش بحال اللي قلت لكم. ولو كورساج يفو جامي اوبليي بالنسبه للبروكار. الكورساج خصو يكون سور ميزور، ما كنديرش واحد لي فازمون واسع بزاف. وبالنسبه كذلك بالنسبه للكمام ديال السكشيطه، بالنسبه للبروكار ما نديروش كمام واسعين، صافي با جولي. ديما البروكار ملي كنبغيو نفصلو كنديرو كمام شويه كيجيو دو سور ميزور. سورتو اون بو فير دي مونش شوميزي. ان شاء الله ندير لكم بحول الله من بعد في الدروس المقبله بحول الله وقوته. بون جيسبر يكون هذا الدرس فاتكم بشويه ديال المعلومات ان شاء الله الرحمن الرحيم. اي جيسبر نشوفكم قريب بحول الله وقوته. اي جو دي ا بيانتو، الى اللقاء الدرس المقبل. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.